السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندي حلى البسكت، هاي ربع كيلو من البسكت لونه أو أي بسكت عندكم، نضيفه بالخلاط، نخلي عليه تقريبا 3 كواب حليب، وإذا تشوفه بعد ثخين نخلي عليه بعد حليب، قشطة وحدة كبيرة أو 2 من الزغار، نخليه بهذا الشكل. نضيف عليه حسب الرغبة الشكر، نص كوب أو أقل، هاي هيك حتى ما يطلع عندنا كلش حلو إذا هواية نضيف له شكر. هاي ضفت له هاي كوبين حليب، شفته بعده ثخين ضفت له كوب الثالث. حلا كلش سهلة وبسيطة. ضيف لها باكيت فانيلا هم حسب الرغبة. حلا كلش طيبة وسهلة وبسيطة، مكوناتها بكل بيت. هسه نخلطها بالخلاط إلى أن صارت بهذا الشكل. نقسمها إلى قسمين، قسم نخلي عليه ملعقة من الكاكاو، قسم نخليه أبيض، نضيفه بالماعون شي فوق شي. أول مرة نضيف من الأبيض، المخلوط الأبيض، بعدين فوقه من المخلوط الجوزي. من تكمل الخليط عندي أسويه بالأعواد، ويطلع هذا الشكل النهائي. لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس، وشكرا على المشاهدة.